انت عامله ولك؟ ما عملت شيء، ما عملت شيء. كيفك انت؟ لا تكذب ولك، لك انا شفتك بعيني هدول، انت عم بتحط شيء بالكاسه. شو هو اللي حطيته؟ احكي شو هو اللي حطيته؟ لك يا احمد انا ما حطيت شيء، انت مخربط، صدقني انك مخربط. لك عم تكذب ولك، لك عم تكذب. قل لي شو حطيت احسن ما اطلع بروحك. قل لي لشوف شو اللي حطيته. ما حطيت شيء، ما حطيت شيء. انت لك لا تكذب ولا قوم وقف لشوف. لك شو بدك طول بالك؟ ليش عم تكذب؟ شو اللي حطيت بالكاسه؟ احكي لشوف، احكي احكي احسن ما اطلع بروحك. لك ما حطيت شيء احمد، انا رفيقك، انا بدي احط لك شيء؟ عيب عليك يا زلمه، انا ببيتك. لك لا تكذب. لا تكذب ولك، انا شفتك بعيني، انا شفتك بعيني وشفت وسمعتك باذني، ايش كنت عم تخطط له؟ مين هذا كمان؟ منين اجى هذا؟ مين بيكون هذا؟ هذا ابني ولك، ابني.